بسم الله الرحمن الرحيم. يا رحمن يا رحيم. وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا. الله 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 الله. فعلا نعم جل نعم. الصانع يا أستاذ رسالة، والله جل الصانع. يا سلام جل الصانع. يا سلام يا سلام. سلم. ونعم نعم. سلمك الله. رب اغفر لي. آمين يا رب يا رب يا رب. رب اغفر لي يا عيني. اي والله يا رب. ولوالدي. الله. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات. نعم نعم. يا رب يا رب يا رب يا رب. میخوای بیام برات نگهش دارم. يا رب يا رب. ولا تزد الظالمين إلا تبارا. لا اله الا الله. والوقت بدي يقع السميان. این آخون بشون نیست. الله أكبر. يا عيني يا عيني. الله اكبر ولله الحمد. على الصلاة. بخون کیف کنیم. الله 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 الله. ای والله. بسم الله الرحمن الرحيم. يا عيني. يا رحمن يا رحيم خير الأسماء. إذا الشمس كورت كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت سيرت وإذا العشار